أهلا وسهلا بكم. بزاف خطرات يخي نخمو باللي التغييرات الكبيرة في حياتنا لازمها قرارات مصيرية، قفزات عملاقة. بصح وش لو كانوا نقولكم باللي السر الحقيقي راهو في بلاصة أخرى كامل. السر راهو مخبي في أصغر الخطوات، في العادات تاع كل يوم اللي نديروها بلاك حتى بلا ما نفيقوا. اليوم راح نغوصوا مع بعض في علم وروح التغيير، ونكتشفوا كيفاش أصغر العادات تقدر فعلا دير أكبر التحولات في حياتنا. وهذا هو السؤال المحوري اللي راح يتبعنا في هذا الشرح. كيفاش تقدر أصغر الأفعال تخلق أكبر تغيير في حياة الإنسان؟ ممكن الجواب يبان صعب، بصح صدقوني هو بسيط وقوي بزاف، والسر تاعه مخبي في داخلنا وفي طريقة خدمة عقولنا. تابعوا معايا. صح، باش نفهموا الحكاية مليح لازم نبداو من الأساس. الجزء الأول راح يكون على ميكانيكا التغيير، ولا كما نقولوا علم العادات. باش نقدروا نبدلوا حياتنا لازم قبل كل شيء نفهموا كيفاش هذه العادات تتكون وكيفاش تخدم، لأنها هي اللي تحكم في جزء كبير من يومنا. طيب كي نقولوا عادة وش رانا نقصدوا بها؟ ببساطة هي سلوك ولا روتين نديروه بانتظام، وفي أغلب الحالات يولي أوتوماتيكي. كتاب كبار كيما جيمس كلير وتشارلز دوهيج يوضحوا باللي العادة هي عملية يديرها المخ تاعنا باش ينقص على روحه الخدمة. المخ يحب يمشي بالطيار الآلي باش يوفر الطاقة تاعه للحوايج اللي تستاهل. وهنا نوصلوا لواحد المفهوم هايل بزاف اللي سماه تشارلز دوهيج حلقة العادة. شوفوا كيفاش تمشي الحكاية. كل عادة في حياتنا سواء كانت مليحة ولا ماشي مليحة تمشي بنفس الطريقة. أولاً كاين المحفز، يعني الإشارة اللي تخلي العادة تبدأ. من بعد يجي السلوك، يعني الفعل اللي تديره. وفي الأخير تيجي المكافأة، هذاك الشعور بالرضا اللي يخلي المخ تاعك يقول هذه حاجة مليحة لازم نعودوها. مثلا تسمع رنة الهاتف، هذا محفز. تفتح الفيسبوك، هذا السلوك. تشوف حاجة تضحك ولا تعجبك، هذه هي المكافأة. إذن النقطة المهمة هنا ماشي أننا نحارب هذه الحلقة، لا، لأننا لو اعتمدنا على قوة الإرادة برك راح نتعب بالخف. السر كامل راهو في أننا نفهمها ونعاود نصموها بذكاء، يعني نحافظ على نفس المحفز ونفس المكافأة، بصح نبدلوا السلوك اللي في الوسط بسلوك خير منه. بالصح يبقى سؤال مهم، وش هو اللي يحرك هذه الحلقة أصلاً؟ وش هو الشيء اللي يصرى داخل العقل ويخلينا نتمسكوا بعادات معينة وماشي غيرها؟ هذا السؤال ينقلنا من الميكانيكا الخارجية للمحركات الداخلية تاعنا. وهذا بالضبط اللي يدينا للجزء الثاني، المحرك، يعني سيكولوجية الفعل. هنا راح نشوفوا كيفاش نقدروا نعاودوا نبرمجوا العقل تاعنا باش يخدم لصالح أهدافنا مش العكس. واحدة من أقوى الطرق هي اللي يعلمها لنا العلاج السلوكي المعرفي، اللي يقول بلي أفكارنا ومشاعرنا وسلوكاتنا كامل مرتبطين ببعضهم كما السلسلة. يعني باش تبدل سلوك معين في الغالب لازم تبدأ من الفكرة اللي مراه. كلش يبدأ من فكرة في الرأس، الفكرة هذيك تجيب شعور، وهذاك الشعور هو اللي يدفعك للفعل. وهذه الفكرة بالذات نلقاوها عند مفكرين عرب كبار كما الدكتور محمد طه، اللي ركز على أنه نوعية حياتنا تعتمد على نوعية علاقاتنا. بالصح أهم علاقة في الدنيا كامل هي علاقتنا مع أرواحنا. هذاك الحوار الداخلي، الهضرة اللي نهضرها بيني وبين أرواحي، هي اللي تشكل أفكارنا، وبالتالي هي اللي تشكل أفعالنا ومستقبلنا. وهنا نرجعوا لمفهوم بسيط بصح ثوري بزاف تاع الكاتب جيمس كلير. شوفوا معايا هذا الرقم 1%. الفكرة هي أنك كي تتحسن ب1% برك كل يوم، ماشي حاجة كبيرة، مع الوقت راح تشوف نتائج خيالية. علاش؟ بسبب قوة التراكم. يعني ما لازمش نحقروا أبدا التغييرات الصغيرة تاع كل يوم. مليح. لنفترض أننا فهمنا الآليات وضبطنا العقلية تاعنا. وش هو الشيء اللي يعطينا الاتجاه والسلام الداخلي؟ وش هو الوقود اللي يخلينا نكمل المشوار حتى في الأيام الصعبة؟ وهذا هو الجزء الثالث والأعمق، البوصلة، رحلة البحث عن السكينة والطمأنينة الداخلية. هنا رح نخلط بين العلم اللي شفناه وبين الحكمة الروحية تاع مفكرين الكبار باش نلقى هذاك السلام اللي نحوسوا عليه. شوفوا هذه المقولة شحال قوية ومستوحاة من كلام الدكتور طارق الحبيب. الطمأنينة الحقيقية ماشي كي ما يكونوش عندنا مشاكل، هذا مستحيل. بالصحية كي يكون الإيمان والقبول حاضرين في القلب. هذا هو الاستقرار الداخلي اللي يخلينا نوقف قدام تحديات الدنيا وإحنا ثابتين وراضيين. الحماس يخلينا نبداو أي حاجة، بصح وحده ما يكفيش. الانضباط هو اللي يخلينا نكملوا الطريق، وهذا الانضباط كما يشرح الدكتور إبراهيم الفقي والدكتور عمر عبد الكافي لازم يكون مربوط بهدف كبير، بمعنى أسمى من مجرد الفعل. كي نربطوا عاداتنا الصغيرة بحاجة كبيرة ومهمة عندنا يولي عندهم معنى وما يتكسوش بالساهل. ودك بعد ما شفنا كل هذا، خلونا نجمع كل هذه الخيوط مع بعض في الجزء الأخير، خلاصة الحكمة اللي نقدروا نطبقوها في حياتنا، خطوات صغار لحياة كبيرة.
هذا هو المسار نحو التحول. أولاً، ابدأ بخطوات صغار بزاف لدرجة أنك ما تقدرش تقول لا، كما يقول جيمس كلير. ثانياً، اعرف المحفزات والمكافآت تاعك كما علمنا دوهيج. ثالثاً، واجه هذاك الصوت الداخلي السلبي وبدل الهضرة اللي تهدرها مع روحك. رابعاً، اربط أفعالك اليومية بهدف كبير وأسمى. وأخيراً، تهلا في علاقتك مع نفسك، خطرش هي الصح. هنا تشوفوا كيفاش العلم الغربي والحكمة الروحية تاعنا يكملوا بعضهم البعض. وهنا نوصلوا للخلاصة تاع كل شيء. الهدف الحقيقي ماشي برك نبني عادات خير، لا، الهدف هو أننا نستعمل هذه العادات كأدوات باش نبني حياة خير، حياة عندها معنى وفيها سلام داخلي وطمأنينة. العادات هي الطريق، بصح ماشي هي الوجهة النهائية. ونختم بسؤال نخلي كل واحد فينا يخمم فيه: وشنو هي العادة الصغيرة بزاف اللي تقدر تبداها اليوم وتكون هي المفتاح الغدوة خير؟ بالك صفحة من كتاب تقراها، ولا 5 دقائق تاع تأمل، ولا حتى كلمة طيبة تقولها لشخص عزيز. البداية دائما تكون صغيرة، بس الأثر تاعها مع الوقت قادر يكون بلا حدود.